وهسه تجي class ب300,000 دولار خطيه. اهنئ الفاشيستات. الفاشينيستا. العظيمات. اي. اللي ما ظلن برا، طبعا قدرة قادر VIP. ادعوكن بما انه انتن حاليا متصدرات المشهد وتعلمن بان الورق سينزل او سيصعد، ادعوكم، ادعوكن لتشكيل كيانات سياسية، فالمرحلة القادمة بالتأكيد لكن. ادعوكن استلم البلد فلاح املاكه، واحنا خلونا رعيان برا. فيا استاذ. هسه انت ليش تحكي على مجالهم؟ ذن الناس بلوجرات ويطلعن بالميديا ودا يسوون اعلانات على باب الله. انت باب الله؟ ليش تتهمهم انهم مرتبطين بالسلطة؟ انت تريدني انت صدر خطابك اليوم من يوم اليوم تتهم العالم، ليش؟ اتهمن؟ اي. عمي. هسه خطيه البنية صاعده جكساره ب 32 دفتر. يا خطيه، خطيه شنو؟ اي. خطيه كانت قاعدة لها ببيت 50 متر تجاوز زراعي، وهسه تجي class ب300,000 دولار خطيه، والشريفه قاعده، الشريفة قاعدة ما شبعانه خبز.